له كل احلامه. شكو واحد يطلب ويتمنى، انت بس اطلبي وتمني، اطلبي تمني. أنا نفسيتي تعبانة. طبك مرض، طبك مرض. لا قصدي يعني تدللي تدللي. روح روح يلا، مو طبني مرض، يلا bye. لا لا تدللي. لا، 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 تدللي. لا. تدللي، والله والله احلامك كلها يمي، بس قفيلي نفسيتك تعبانة ليش؟ شنو هذا الإنسان اللي ما عنده لا إحساس لا مشاعر، كل شيء لا بالحياة؟ لا بس قفيلي نفسيتك تعبانة على شنو؟ شنو متعب نفسيتك؟ شنو محتاجه؟ بس قولي، بس سمي. جوعانة. ها؟ جوعانة. شنو تحبين اكل؟ تدري شو مشتاقة هسه؟ ايه. يعني هسه أي أقصى أحلامي طماطة حمس. شنو وين؟ طماطة حمس. يا بلا كلش يطلبوا امنية تقولي لي طماطه حمس، اسطرك هسه اقلب خلقتك طاوه، ادري مصادقه طاوه انت ابو مخضراني. وبالنسبة لهذا ضرب الضباب يمك وكل شيء ما نزلت، ايش بيك دا تحس؟ ايش سوى سوى؟ نزل ضباب. بالي يم الطماطة. نزل ضباب يمك، قلت هسه ال score يطب الى يمنا، شوف انا دحت ال score. روني منورين الجماعة، الكل منورين. ليش كانت تنور. تنزل هاي غيمة وما تنزل score؟ على شنو ضربت في الغيمة؟ اسمعيني هسه انت عوفي من الطماطه، انت شنو تحبين؟ يعني شلون افهمك الوضعية؟ خرب ابليسك يعني. اني ماهر شكرا، عشق بتوي شكرا. شو اشرح بعد؟ شلون افهمك؟ ها يعني انت دا تقول لي شنو عاجبك او شنو يعني انت. اي حلم احقق لك اياه خما طماطه. ها حلم، اي مو قول لي شوية ارتفع بسقف احلامك حتى ارتفع. ارتفعي. وانا وياك سقف احلامي كلش واطي. ارتفعي ارتفعي، وياك زلمة وياك زلمة، والله لحقق لك شكو شيء تتمنينه، لعيشك بسعادة طول عمرك. انت ما طولك وياي انت سعيدة طول عمرك، سعيدة وبعيدة، لا لا يعني سعيدة دائما وياي. هذا مثل يقولون سعيدة وبعيدة، ما ادري عليش. تخيلي شنو رايك باكر اوديك سوق الذهب؟ ها شنو وين توديني؟ يعني تريد غير نفسيتي قصدك؟ اكيد اكيد، انا شكيت بيك من قلت لي نفسيتك تعبانة، قلت احلى مكان تتونس بيه سوق الذهب. جابر يعني راح تاخذني سوق الذهب؟ اكيد. يعني راح تجيب لي هاي الكرسي اللي يقولون عليها هاي هيك اللي يلبسوها؟ اي كرسي جابر، بس انا ما راح اجيب كرسي جابر، راح اجيب لك كرسي ابو احمد. شنو هذا؟ لا يعني هذا شو اسمه، يعني هذا خشب يعني اقوى، يعني شو اسمه يصير عبارة يعني الشكل نفس الخشب، احلى يصير يعني. باكر اوديك السوق الذهب، اوديك على جابر نفسه، جابر نفسه اللي انت هسه حلمتي بيه. باكر بال10 اوديك السوق الذهب، ابررك السوق كله، وراها اوديك على جابر واشتري لك 5 كيلوات طماطه وبطل زيت وطاوه، ما اخلي شيء بنفس قلت لك يبيع طماطه number 1. انا ما اريد ذهب. انت مو قلت تريد طماطه؟ بسوق الذهب احسن واحد يبيع طماطه هو جبار. ابيع لك العفو، اشتري لك 5 كيلوات طماطه واشتري لك وياها طاوه وبطل زيت وعلبة ملح، واحمسي إلى ما الله ياخذ روحك. اذا ما عندك طباخ اجيب لك طباخ عندي ابو عينين، عين عورة والثانية تشتغل. بس دقيقة، انت جاي علي وماخذني سوق الذهب ومكلف علي ومكلف على نفسك. على مود تشتري لي كيلو طماطة وطاوة وزيت. لا، احترم نفسك، 5 كيلوات راح اشتري لك، مو كيلو.